La banque هي اول حاجة غادي يطلبوها ليك فاش غادي تحط رجليك في فرنسا، حيت اي حاجة كدار كتحتاج داك ال RIB ديالك. وداك الشيء باش انك تختار واحد la banque اللي مزيانه شوية القضية صعيبه. علاش؟ لانه فاش على كي كتكون واصل في الاول ما كتكون عارف حتى شي بنك، ما كتكونش عارف les avantages ديالها و les inconvénients ديالها. So الحاجة الوحيدة باش انك تعرف هو داك la personne اللي جيتي عندها النهار الاولاني كتقول لك داك la banque اللي كانت دايرة. المهم حنا باش نيفيتيو داك المشاكل ونبارطاجي معكم واحد شوية من داكشي اللي عارف، هو انه فاش الله كي كتجي كتلقى جوج ديال زعما les banques اللي كيكونوا معروفين عند les étudiants، يا LCL يا BNP Paribas. المهم بجوج بهم عندهم des offres pour les étudiants. ما حدك étudiant كيسنيو معاك واحد ال contrat ديال عامين ولا 3 سنين تقريبا اللي ما كتكون كتخلص فيها حتى شي حاجه، حتى شي frais. كنأكد على انك ما كتخلص حتى شي حاجه، حيت الا لقيتي شي واحد جالس كيخلص فراه غادي يكونوا قلبوه. النهار الاولاني اللي كتمشي لشي بنك كتجلس معاهم فوق الطبلة وكيبداو يسولوا فيك منين انت، علاش جاي، شنو غادي دير. كتوريهم داكشي ديال l'école والعيبات وداكشي، كيفيريفيو معاك كلشي وكيبدا يطرح عليك des questions واش تبغي. كيبدا يلوح ليك les produits ديالهم، يعني les produits assurance، وانت تما كايناش، يا كتكونفيرمي معاه يا لا، sinon غادي يحشيها لك بشي طريقه، لانه هو commercial وكيبغي يبيع ليك وانت راه غادي تاخذ من عنده. So الدراري اللي كيجيو وكيقول لك انا كنبيي 3 اورو في LCL ولا 2 اورو في LCL ولا في BNP، فراه الحاجة الوحيدة اللي خلاتك انها تبييها هو انهم حشوها لك في واحد ال produit من داك les produits ديالهم، قال لك l'assurance ديال الدار ولا l'assurance ديال la carte bancaire ديالك ولا شي تخربيقه، وانت قلتي لهم اه صافي. هذه الحاجة الوحيدة زعما علاش كتبيي. نزيدكم، LCL عندها واحد l'avantage هي انك كتعطيك la carte gold même انك تكون étudiant. هاد la carte gold كتخليك انك dépasser les plafonds اللي معروفين وكتصيفط بزاف وكتستقبل بزاف واللعيبات وداكشي. المهم صراحة مزيانه، عندها بزاف ديال les avantages، ما كتحطكش في des situations خايبين. ولكن ال problème اللي عند LCL واللي لقيتو انا هو انه فاش كنبيي شي opération، فاش كندير شي opération en général، كتبان ليا في داك اللحظة شوية كتغبر وكيرجعوا ليا فلوسي، فهمتي؟ بحال الا ما درت حتى شي opération، chose اللي كتخربقني. فاش كنكون باغي ندير شي opération واحدة اخرى كيكون على بالي بانه راه عندي واحد ال montant وكنصدق خاسر على اساس انه راه عندي واحد ال montant اللي عارفه، alors que في الاصل راه ما كاينش داك ال montant، راه غير مازال ما وصلاتش ال clôture باش انهم يحيدوه. وفاش كيحيدوه كتجيك awkward، فهمتي؟ كتقول انا خسرت حيت كنت عارف، بحال الا كتقولب، كتحس ب la banque ديالك قولباش قولبتي راسك. BNP l'avantage زعما ديالها صراحة ما عندهاش شي avantage من غير داك ال parrainage ديال 80 اورو. صراحة ما عندها حتى شي avantage انا بالنسبة ليا، من غير انها زعما دارت pour les étudiants وداكشي، حتى هي ما كتخلص فيها حتى شي حاجه. ولكن ال problème ديالها هو انه واحد النهار غادي تبغي دير ال renouvellement وغادي يطلبوا منك واحد الاوراق، وداك الاوراق انت déjà فاش درتي داك j'accepte، j'ai lu، j'accepte الاولانية معاهم في ال contrat، كيكونوا هما حاشينها لك في واحد ال clause كيقول لك بلي الا بغيتي تخرج واحد document الفلان فلاني، واحد document فلان فلاني، فراه غادي يخصك انك تخلص 30 اورو ولا 20 اورو ولا 25 اورو. هاد الحاجة حنا كاع ما كنشوفوها، كيكونوا مخشيين الوسط. So انت فاش كطيح في داك la situation كتولي تخلص بالهليك تروليك باش تاخذ داك les documents حيت راك محتاجهم. هادشي ماشي غير في renouvellement، هادشي بزاف ديال الحوايج. المهم بزاف ديال الناس كيطرا لهم مشاكل بحال هكذا، داكشي علاش. المهم بالنسبة ليا انا سير قلب على واحد la banque اللي هي مزيانه. انا ما غاديش نقول لك السمية ديال شي بنك باش تمشي ليها، ولكن سير قلب على واحد la banque مزيانه، سول قبل ما دير شي حاجه. وإلا كنتي غادي تجي مثلا بشي بنك من المغرب وعندها زعما relation مع هادي اللي هنايا، ولا كاينه شي partenariat déjà مع l'école اللي انت فيها ولا شي تخربيقه بحال هكذا، فراه مزيان، فهمتي؟ المهم انت تستافد وصافي، ما تقولبش. Sinon راه كاينين des banques واحد اخرين باش تخلي كل opération ديالك بوحديتها وباش تخلي كل حاجة زعما مفرقه على حاجة واحدة اخرى، راه كاينين des banques en ligne اللي من بعد نقدر نشيريهم معاكم.